السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم الأخوان. غادي نكملو على ليكزيرسيس اللي كنا خدمنا في الفيديو الأول. هو ليكزيرسيس كنا خدمنا حتى التيراسمون، خدمنا دي بلي والغوميو. دوكا نحاول نخدمو لي زوطخ كيستيون. دونك الفوليوم تاع البيتون نورمال، نبداو الفوليوم تاع البيتون نورمال. الفوليوم نورمال دوك نمشيو لاخر. الفوليوم نورمال هو هذا، هما لي الفوليوم نورمال. إلا شفتو هنايا شنو كيقول؟ لي سيميل de fondation et dalles inférieures sont en béton normal dosé à 300 kg ciment CPG. هنايا هذا الدوزاج في المغرب عندنا حنايا كل خنشة فيها 50 كيلو. دوك الدوزاج كل متر كيب ديال البيتون خاصنا 300 كيلو ديال السيمون. دونك 6 الخناشة ديال السيمون باش نحصلو على متر كيب ديال البيتون. بيان سور غادي نزيدو عليه الماء ونزيدو عليه الكرافيت ونزيدو عليه الصابون. دونك نبداو بلي سيميل فونداسيون. دونك لي سيميل فونداسيون هما هادو نورمال. هنا دونك ندير انوت كولور ماشي يبان ليا. هو هذا اللي نحسبو هذا. دونك هذا ديال البلان مكيبانش فيه هنايا في الفي ام بلان. دونك كيبان غير لاكوب. ونحاولو نعاودو نرسموه في الفي ام بلان. غادي نكوبيو هاد البلان هنايا، غنزيدو هنايا نخدمو عليه. دونك شنو كاين عندنا؟ هاد المير، هاد البيسور ديال المير اللي فيه 30. عاود نتأكدو منها روتاسيون هذا. دونك نمشيو روتاسيون هنا فيه 30. حتى حنا عندنا 30 هنا. دونك شحال باش نديكالي باش نوصلو لهاد دونك كاين 10 و10. بحال نديكالي هنا 20 باش نحصلو على 70. دونك شحال 30 نقصوها 70 نقصوها 30 تولي 40. دونك 20 هنا 20 هنا. غنجيو لهاد البلان اللي عندنا غنديكاليو 0.20 دونك نديكاليو على برا 0.20 نديكاليو على الداخل 0.20. ملي غادي نديرو كوطاسيون شحال يعطينا؟ 70 هي اللي عندنا. دونك نبداو حنا بهاد لاكس. غنكوبيو هاد لي زوط تيجي صاوبناهم باش منتعطلوش فيهم. دونك نكوبيو هذا، نكبر هذا، نكوبيو هذا، من بعد نموديفيو فيه. دونك حنا بغينا نحسبو بيتون نورمال. دونك نحسبو بيتون نورمال. دونك كاين لينا بيتون نورمال نسميوه دوزي 300 كيلوغرام. دونك غادي نحيدوها. دونك بيتون نورمال كاين قلنا في هاد لينيا الفونداسيون ولا لي سيميل. دونك هنا غيكون نورمالمون هنا حتى لهنا، وعاوتاني من الجهة الأخرى وهنا. دونك نبداو بهاد لاكس A B. نبداو هنا. شحال عندنا 10 متر. دونك هو يخرج حتى هو 20 سنتيم. دونك إلا درنا لا كوطاسيون هنايا عندنا 20 سنتيم. كوطاسيون هنايا عندنا 20. دونك خارجين ب20. دونك غنجيو راه نفس لي ديمونسيون هي 10 وغادي نزيدو عليها 20 من هاد الجهة و20 من هاد الجهة هي 10 متر. لا لارجور سي لا ميم شوز هي 70 اللي عندنا فيها. مزيان
شنو يبقى لينا؟ لاوتور هي 0.10. دونك هنا 0.10. بالنسبة لاكس 1 بحال لاكس 2 بقى لينا هاد الجهة الأخرى هادو من هنا. دونك حنا حسبنا دونك إلا بغينا نديرو دونك حسبنا هذا وحسبنا هذا وقولينا هادشي لا ميم شوز تا هو. دونك غنديرو شحال عندنا 450 شحال نقصو فيها؟ غنقصو هاد 30 هاد 450 راه جاية من هنا حتى لهنا. دونك شحال نقصو؟ غادي نقصو هاد 30 ديال المير هاد المير وغنقصو 20 سنتيم باش ديكالينا. دونك هي 50. دونك هي هادي هي 450 وغنقصو بجوج. علاش عطانا؟ حيت ديجا تيراسينا داكشي لي تيراسيناه هو اللي غنحطوه. داكشي لي تيراسيناه غنحطو لي سومين. دونك داكشي عطاكم 350. شنو غنبدلو هنايا؟ غير 0.10 هي لي سبيسور ولا لا هوتور ديال لا سومين. دوك هنايا نسيت ما درتش هنايا هادو سميتها قلنا دي سومين سماهم هو دي سومين. إلا سالينا لي سومين شنو بقى لينا؟ بيتون نورمال كاين لي سومين دو فونداسيون اي دال انفيريور. لا دال انفيريور هي هادي هو الدالاج البيسور ديالو 10 سنتيم وهو تحت منو واحد التوفنو ولا بلوكاج. الا شفتو في ليكزيرسيس هو داير هنايا ندير الاخر هو دار لكم هنايا واحد لي زاشور هنايا ولكن مكيبانوش بزاف مكملش عليهم حيت فيه صافي يعني راه كونتيني هو هنا. دونك إلا بغينا نكتبو هذا هو هنا فوالا هو كيبان لكم هنا. دونك هادو دي توفنو ولا بلوكاج. دونك نرجعو للإكزيرسيس هنايا بقى لينا نسميو هادو دال انفيريور. إلا كندير بحال هكا تاع هذا ولا دال انفيريور فين كاينة هي هادي اللي كتبان لينا هنا. دونك من هنا حتى هنا. دونك من الشيناج انفيريور حتى الخد ديال الشيناج انفيريور. الشيناج انفيريور شحال فيه في لارجور 50 سنتيم. دونك غادي نكوبيو عاوتاني. دونك هنا حسبنا دونك غادي نكوبيو نحيدو كاع هذا نحيدو حتى هذا نحيدو حتى هذا. دونك هذا الميل شحال باش نديكالو؟ غنديكالو 10 سنتيم هنا و 10 سنتيم هنا باش نحصلو على هاد لا ليميت ديال الدالاج هذا. دونك إلا شفتو البلان حيت هنا قالك 70 وهنا 30 دونك 10 دونك 50. دونك غادي نديكاليو هنا 0.10 وهنا 0.10 فوالا. هذا هو الدالاج هو الدالاج ولا اش نسماه هو ولا دال انفيريور هو هذا. دونك غنديرو بان كولور فوالا هو اللي كيبان لكم بهاد الكولور هذا. غنحيدو منه حيت هنا من هاد الجهه هنايا عندنا فيها هذا هو الشيناج انفيريور بيان سور بحال 50. دونك دابا نحسبوه شحال تعطينا. كنكوبيو هذا ديجا حسبنا حتى هو هذا نديرو هاد
أنا نديرو بلا نعاود نكتبو أكس واحد جوج أون بي أ بي شحال بدنا من ليكستير حتى ليكستيريور 10 دونك كندير تساوي 10 ناقص شحال غنقصو 20 سنتيمتر ديال المير فوا دو دونك دو فوا ونديرو نحلو القوس هي 0.20 بلس هاد 10 سنتيمتر هادي بلس 0.10 هي 49 هنا 30 باردون 30% دوكا تعطينا 29 دونك إلا بغينا نجيو نحسبوها هنا نشوفو واش هي هاديك ولا لا من هنا حتى لهنا فوالا شحال عندنا 29 دونك واحد ولا لارجور حتى هي غادي نديرو 450 وغنقصو منها الميور اللي فيه 30 و 10 سنتيم ديال باش خارج داك الشيناج انفيريور دونك تساوي 450 ناقص نديرو جوج فوا نحلو القوس 0.30 بلس 0.10 تعطينا 30 متر و 70 دونك إلا جينا نعبروها هنايا سور أوتوكاد بيان سور نتوما متكونش عندكم هاد الإمكانية باش تبداو باش تفيريفي في أوتوكاد أنا كندير باش تفهمو كيفاش نحسب دونك هنا شحال تعطينا 30 متر و 70 دونك هنا باردون نديرها هنا غادي نكوبيو هادي ونحطها هنا بقاتنا لاوتور شحال عندنا في لاكوب إلا جينا لاكوب تعطينا 10 سنتيم دونك هو 0.10 دونك توتال ديال بوطون نورمال هو 5 متر و 350 متر كيوب باردون هنا متر كيوب حتى هنايا متر كيوب في لي زوط متر كيوب حيت عندنا الفوليوم فوالا هنا متر كيوب دونك بوطون نورمال اللي عطانا سالينا شنو بقى لينا قالك هنايا فوليوم دو لا ماسونري دي مولون اللي هو هذا دونك حتى هو غادي نكوبيو هذا سي لا ميم شوز غادي نكوبيو عاوتاني هذا فوالا قالك هنا ماسونري دو مولون دونك ماسونري دو مولون نحيدو هذا الثاني حتى هذا معندناش كنحيدو إلا جينا عاوتاني لهنا ليمير شحال فيهم 50 سنتيم دونك هي اللي عندنا ديجا هنا حسبناها قبيله دونك غنحسبو من هنا حتى لهنا اللي هي 10 شحال غتخرج دوك هنا شنو حسبنا بيتون نورمال درنا فيها هنا ماسونري مولون دونك شحال باش خرج هنايا بارابور للميو 10 سنتيم باش نعرفو 10 سنتيم دونك غادي نكوبيو هادي فوالا دونك نحيدو عاوتاني هادي صراحة منديرناش كنت ندير هذا
شنو عندنا هنا؟ عندنا ديكالي 0.10 هي هادي 0.10. دونك هذا حتى لهنا فيه 50. دونك الميور غادي يجي من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا، وعاوتاني هنا. دونك هاكا هاد الماء فونداسيون هو اللي غيكون بهاد الصفر هذا. دونك إلا بغينا نحسبو غنديرو 10 اللي من ليكستيريور ديال الميور حتى ليكستيريور نزيدو عليه 10 من هنا و 10 من هنا. دونك غنديرو 2 فوا 0.10. دونك إلا بغينا نحسبو نشوفو شحال غيعطينا في الكوطاسيون هنا حتى لهنا هي شحال 10.20 هي هادي اللي عندنا هنا. دونك بالنسبة ل لاكس 1 و لاكس 2 بحال دونك غادي نزرو هذا. اش بقى لينا هادي. دونك هذا حسبناه. دونك نديرو عاوتاني هذا باش نتمنى باش نبقاش نعاودو هكا. اش بقى لينا هادي من هنا حتى لهنا. دونك من ليكستيريور حتى ليكستيريور هي 4 متر و 50. شحال نقصو فيها؟ نقصو فيها 30 سنتيم ديال المير و 10 سنتيم باش خارج. دونك شنو لا كوب هنا هي هادي 30 و 10 سنتيم باش خارج. دونك 10 سنتيم هنا. دونك غنقصو 0.10. إلا مشينا نشوفو نتأكدو في الأوتوكاد هنا. دونك هنا من هنا حتى لهنا 30 و 70. فوالا لا لارجور شحال فيه؟ ماشي 70 فيه 50. إلا عندنا 70 نقصو منها 10 منها إلا شتو هنايا في البلان هنا هو خارج 10 من هنا و 10 من هنا. دونك غتولي 50. دونك 0.50 ها الطو ها هي باينة هنا. شتو عاوتاني هنا الطو هو دارها هنا 0.50. دونك 0.50 فوالا. دونك الميلة شحال كيعطي 6.95 متر كيوب. سالي الميلة. لا كيستيون الثانية اللي من وراها هي الفوليوم تاع البيتون أغمي. الفوليوم أغمي البيتون أغمي و لا ماسونري. هادو إن شاء الله حتى الفيديو الآخر نكملو عليهم باش منطولش في الفيديو. كنتمنى يعجبكم هادشي. اللي مفهمش شي حاجة يقدر يكتبها في الكومونتير ولا يصيفط ليا في الايميل. راه حطيت الايميل في لاباج. ولا كاين شي مشكل حتى في لاباج ديال الفيسبوك راه حتى هي كاينه تمايا. متنساوش تابوناو في لاشين باش يوصلكم الجديد. نتمنى تكونوا على خير وبخير. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.